اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات قناة فيلو. مصر فيها 28 محافظة، من ضمنهم محافظة الاسكندرية. ففي ناس كتير فاكرة ان محافظة الاسكندرية زي اي محافظة في مصر. انا فلوباتير جوزيف دانيال، وفي الفيديو ده هتكلم عن ما لا تعرفه عن اسكندرية. وقبل ما نبدأ الفيديو، لو انت اول مرة تشوف القناة ما تنساش تشترك وتفعل الجرس على الكل او اول عشان توصلك كل فيديوهاتنا الجديدة اول ما ننزلها على القناة. ويلا بينا نبدأ الفيديو. إنشاء الإسكندرية. تعتبر مدينة الإسكندرية العاصمة التانية لمصر، ولقبها عروس البحر الأبيض المتوسط. ومن المعروف أن مدينة الإسكندرية بناها الإسكندر الأكبر سنة 332 قبل الميلاد، وخلصها سنة 331 قبل الميلاد. وده طبعا علشان التقويم قبل الميلاد كان تقويم عكسي، وكانت مصر تحت الاستعمار الفارسي لغاية ما دخل الإسكندر وانتصر على الفرس، ونال ترحيب كبير جدا من أبناء مصر، وقام بتأسيس المدينة اللي حملت اسمه. وكانت قطعة يابس تفصل بين البحر المتوسط وبحيرة مريوط، وادى أمر ببدء إنشاء مدينة الإسكندرية، وسافر يكمل فتوحاته. وللأسف مرجعش مصر تاني، ومات قبل ما يشوف المدينة اللي اتسمت على اسمه. وكانت الإسكندرية عاصمة لمصر أكتر من 900 سنة، لغاية ما فتح عمرو بن العاص سنة 641 ميلاديا. الأماكن السياحية في الإسكندرية: مكتبة الإسكندرية واحدة من أكبر المكتبات في العالم، وتم افتتاح المكتبة بشكلها الجديد عام 2002، وسميت بالمكتبة العظمى. وبتحتوي على الكثير من المباني، مثل المكتبة الأم التي تحتوي على أعداد كبيرة من الكتب في كل المجالات، وقبة سماوية، وقاعة مخصصة لتعليم العلوم بشكل مبسط للأطفال، و15 معرض، و6 مكتبات، و13 مركز مخصص للبحث الأكاديمي، و4 متاحف كمتحف السادات ومتحف المخطوطات ومبنى بانوراما الحضارة، و4 قاعات لعمل المعارض المؤقتة للفنون، وهي تأخذ شكل كرسي الشمس العملاق وتقع على الكورنيش. قلعة قايتباي أحد أقدم المعالم الإسلامية وأهم المعالم السياحية في الإسكندرية، التي تستقبل أعداد كبيرة من السائحين طوال السنة. وقلعة قايتباي بناها السلطان أشرف سيف الدين قايتباي على ساحل البحر المتوسط، لتكون من الحصون المنيعة للأهالي والجيش من التهديدات. وهي محصنة بأسوار عالية بارتفاع حوالي 4 متر وعرض حوالي 2 متر، واتبنت في 2 سنين كاملين. مسجد المرسي أبو العباس هو أشهر وأقدم المساجد الموجودة في مدينة الإسكندرية. تم بناؤه تخليدا للشيخ محمد الأندلسي الذي تم دفنه في نفس المكان. ويتميز المسجد ب4 من القباب ومنارة عالية الارتفاع، ومن الداخل يحتوي على أعمدة متينة مصنوعة من النحاس والرخام، ويتميز بزخارف التي تنتمي للطراز الأندلسي. للكنيسة المرقسية مكانة كبيرة في تاريخ الكنيسة، فهي أول كنيسة في أفريقيا لما جاء ماري مرقس الرسول سنة 62 ميلاديا ليبشر في مصر. وكان أول المؤمنين بالمسيحية صانع أحذية مصري اسمه إنيانوس، حول بيته ليكون أول كنيسة في أفريقيا، وهي الكاتدرائية المرقسية حاليا، وهي تتوسط الإسكندرية القديمة، وكانت مقرا للبطريرك الكنيسة لمدة 1000 سنة، ثم انتقل المقر عدة مرات إلى أن أصبح في الأنبرويز بالعباسية. كوبري ستانلي هو جسر تم بناؤه لتحسين سيولة المرور على كورنيش الإسكندرية في منطقة ستانلي في عهد المحافظ عبد السلام محجوب،
وتم افتتاح الكوبري في 2 سبتمبر سنة 2001. ويتميز الجسر بجمال التصميم حيث يشبه القصور الملكية، كما ان به إضاءة تميزه مما أعطى له منظرا جميلا يجذب السياح. منارة الإسكندرية أو فنار الإسكندرية وباليونانية. ومنارة الإسكندرية من عجائب الدنيا السبعة التي ذكرها الإغريق، وكانت تقع على طريق شبه جزيرة فاروس، وهي المكان الحالي لقلعة قايتباي. تعتبر أول منارة في العالم بناها سوستراتوس في عهد بطليموس الثاني عام 270 قبل الميلاد، وكانت ترتفع 120 متر، ودمرت في زلزال عام 1323. يعد عمود السواري من أشهر معالم الإسكندرية الأثرية وأعلى نصب تذكاري في العالم. يقع العمود فوق تل باب سدرة، ويصل طوله حوالي 27 متر، ومصنوع من حجر الجرانيت الأحمر. وقد تم بناء العمود تخليدا للإمبراطور دقلديانوس في القرن الثالث الميلادي، وتعود تسميته إلى العصر العربي نتيجة ارتفاعه الشاهق وهو يشبه صواري السفن، لذلك سمي بعمود السواري بالصاد، وحرف فيما بعد إلى عمود السواري بالسين. تنتشر حدائق المنتزه على مساحة 370 فدان حول قصر المنتزه الذي قام ببنائه الملك حلمي الثاني، يكون استراحة ومصيفا له. وقد بني القصر على الطراز الإسلامي والفلورنسي. وسر جمال القصر وحدائق المنتزه لأن الهضبة المبني عليها على ارتفاع 15 قدم. وتطل حدائق المنتزه على 5 شواطئ، هي شاطئ فينيسيا وكليوباترا وسميراميس وعايدة، والشاطئ الخاص بفندق فلسطين. وهذه الحدائق مليئة بالكثير من أنواع الأشجار التي يتراوح عمرها أكثر من 100 عام. وتم بناء كوبري يصل بين جزيرة الشاي والقصر. يعتبر متحف المجوهرات الملكية الموجود بمنطقة زينيا بالإسكندرية من أجمل الأماكن السياحية في مصر كلها، حيث يضم المتحف حوالي 11,000 قطعة من أثمن مجوهرات الأسر الملكية في مصر. لقب المتحف بقصر المجوهرات لأن القصر كان ملكا للأميرة فاطمة الزهراء التابعة لأسرة محمد علي باشا، وقد قامت والدتها ببناء هذا القصر لتقيم فيه بنتها. وبعد ذلك استخدم القصر كاستراحة لرئيس الجمهورية عند زيارته للإسكندرية. وفي عام 1986 تحول القصر إلى متحف المجوهرات الملكية بقرار جمهوري. في كام مدينة حول العالم اتسموا باسم الإسكندرية. في أكثر من 50 مدينة حول العالم تسمى بالإسكندرية، ولكنهم طبعا مش بشهرة الإسكندرية اللي في مصر. وبكده يبقى خلص فيديو النهارده. متنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك وشير، ولو انت اول مره تشوف القناه متنساش تشترك وتفعل الجرس على كل اقول عشان توصلك كل فيديوهاتنا الجديده اول ما ننزلها على القناه. وشكرا على المشاهده.